اهلا بيكم في درس جديد، والنهارده هنرسم الخروف والعيد الاضحى بقى والناس اللي هتضحي والكلام ده. طب تعال نشوف نرسم ازاي خروف بطريقه سهله وبسيطه. اول حاجه همسك القلم بتاعي وهاجي ارسم بيضاوي كده، وهاجي ارسم عينين الخروف البيضاوي ده اللي هو راس الخروف، وهرسم عينين الخروف كده دايرتين، وهعمل جواهم نقطتين اللي هو عينين الخروف، وهاجي ارسم نقطتين هنا، واحدة هنا واحدة هنا اللي هي مناخير الخروف. كده انا رسمت راس الخروف. تعال نرسم ودان الخروف. ودان الخروف هبدأ من هنا واجي كده وارسم ودن، اجي الناحية التانية وارسم الودن التانية كده ودان الخروف. طب نعمل الفرو بتاع الخروف. انا هبدأ الفرو بتاع الخروف من هنا، هعمل كده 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 كده، هفضل ماشي زجزاج كده لحد ما اوصل لحد هنا. طيب اعمل رجل الخروف، هعمل عصايتين، ادي واحد اتنين، واطلع بيهم شوية كده واقفل، وهعمل كمان عصاية، ادي واحد اتنين، وهطلع بيهم شوية واقفل هنا. كده رجل الخروف اللي قدام. هعمل رجل الخروف اللي ورا نفس الموضوع، هبدأ من هنا ادي واحد اتنين، وهعمل مثلث اطلع بيه كده، وادي عصاية كمان واحد اتنين، واعمل مثلث. كده انا رسمت الخروف بطريقة سهلة وبسيطة جدا جدا جدا. طب تعالوا نلون الخروف بتاعنا. كل واحد يختار الالوان اللي تعجبه. انا هختار اللون البني، وهبدأ اني امسكه والون راس الخروف كده. ادي راس الخروف، وهلون رجل الخروف كمان باللون البني كده، وادي الرجل التانية والرجل التالتة والرجل الرابعة. وكمان ممكن اجي الون ودان الخروف برضو بالبني. وبس كده، وبكده اكون خلصت رسمة الخروف بتاعي. اتمنى انها تعجبكم، ولو عاوزين ترسموا اي حاجة المرة الجاية ياريت تكتبوا لنا في الكومنتات ونرسمها مع بعض.